استني، قبل ما تعملي أي دجاج مع رز، الوصفة دي لو جربتيها مرة مش هترجعي للطريقة العادية تاني. طعم تقيل وشكل يشرف، وأكلة واحدة تدخل الفرن وتطلع كاملة. النهاردة هنعمل دجاج مع الرز بطريقة مختلفة وسهلة. نبدأ الأول بالدجاج. في طاسة على النار نحط مكعب زبدة كبير ومعاه معلقة كبيرة زيت. التكة هنا إن الزيت يحمي الزبدة من إنها تتحرق ويدي طعم نضيف. أول ما الزبدة تسيح وتسخن ننزل ب 500 جرام صدور فراخ متقطعة قطع متوسطة، ونقلب على نار متوسطة. مهم جدا ما نستعجلش، نسيب الفراخ تنزل كل السوائل اللي فيها، لأن لو اتحمرت وهي فيها مية هتتسلق مش هتتحمر. لما السوائل تنشف نضيف حبة بصل متوسطة متقطعة ونقلب دقيقتين. التكة إننا ما نسيبش البصل يلون، عايزينه يدبل بس ويطلع حلاوته. ننزل بالتوابل: معلقة صغيرة بابريكا، معلقة صغيرة بهارات فراخ، نص معلقة صغيرة فلفل أسود، نص معلقة صغيرة بصل بودرة، نص معلقة صغيرة توم بودرة، وملح حسب الرغبة. نقلب كويس ونسيب التوابل تتحمص 30 ثانية. التكة المهمة إن تحميص التوابل يفرق جداً في الطعم النهائي. نضيف 2 كوب عصير طماطم ومعلقتين كبار صلصة طماطم. سر اللون والطعم إن الصلصة تضاف بعد تحميص التوابل مش قبلها. نقلب الخليط ونسيبه على نار هادية حوالي 7 دقايق من غير ما نزود مياه. التكة هنا إحنا عايزين صوص تقيل مش سايح علشان ما يعجنش الرز بعد كده. نرفع الفراخ من على النار ونسيبها على جنب. نجهز الرز. نغسل 2 كوب رز بسمتي كويس ونسلقه في مياه مغلية، وفي المياه نحط نص معلقة صغيرة ملح وربع معلقة صغيرة فلفل أبيض. التكة إن الفلفل الأبيض يدي طعم هادي من غير ما يغير لون الرز. نسلق الرز سلقة كاملة بس نخليه مفلفل. نصفيه كويس، نرجعه على النار ونضيف 2 مكعب زبدة ونهدي النار خالص ونسيبه 10 دقايق. السر إن الزبدة تدخل في الحباية وتخلي الرز طري ولامع. نجهز الخضار. نقطع حبة بطاطس كبيرة وحبة باذنجان متوسطة شرايح، نحمرهم لحد ما ياخدوا لون ذهبي. التكة إن الشرايح تكون متوسطة، لا رفيعة تتحرق ولا تخينة تفضل ناشفة. نطلعهم على مناديل. نشوح فلفل ألوان تشويحة خفيفة جدا، ثواني بس. السر إن الفلفل يفضل مقرمش وجواه طعم. ولو حابة نشوح كوسة أو جزر، تشويحة سريعة بمزاجك. نجهز الصينية. نرص البطاطس والبدنجان والفلفل في القاع. التكة إن ترتيب الخضار تحت بيدي طعم أحلى وشكل أنظف. نضيف خليط الفراخ بالصوص ونوزعه كويس ونخليه يدخل بين الخضار. نضيف الرز من فوق ونسويه بالراحة من غير ضغط. مهم الضغط يعجن الرز في الفرن. نغطي الصينية بورق فويل وندخلها فرن سخن على 180 درجة لمدة 30 دقيقة. آخر 5 دقايق نشيل الفويل. التكة إن الوش يتحمر خفيف من غير ما ينشف.
نطلع الصينية من الفرن ونسيبها ترتاح 5 دقايق. سر مهم، الراحة بتخلي الطبقات تمسك في بعض وما تفكش. بعد ما خرجت الصينية من الفرن بقت جاهزة بالظبط زي ما كنا عايزين. دلوقتي نزينها على مزاجنا، أي حاجة تحبيها، ممكن بصل مقلي، مكسرات، بقدونس أو كزبرة، وزبيب مقلي لو حابة تضيفي شوية حلاوة خفيفة. والتكة هنا إنك توزعي التزيين بطريقة متساوية على الوش علشان يطلع شكل الأكلة شيك جدا ويشد العين قبل ما الطعم يشد قلبك. مهم جدا خلي التزيين متنوع ومرتب علشان كل لقمة تبقى ممتعة. كل ما تخليه يتطوق كل الطبقات هتتحس بطعمها كويس. وما تنسيش، الوصفة دي سهلة جدا ومش هتاخد منك مجهود. ضيفي أي حاجة متوفرة عندك وما تضغطيش نفسك بحاجة معينة. الوصفة كلها مرنة وبتطلع ممتازة في كل مرة. لو عجبتكم الوصفة ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد. اكتبوا رأيكم في التعليقات وكمان شاركونا تجاربكم مع الوصفة، وبألف هنا وهنا.